البنات، كدايرين؟ لبس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ المهم اليوم نهار spécial البنات عندي. شوفوا، راه يلاه فقت من النعاس، نحل الشراجم ان شاء الله، نبقى مريشه طبعا نحل الشراجم. المهم اليوم البنات غادي يجيو عندي مالين الدار وخصني نبغيت نطيب لهم شي حاجة زوينة وحده. شوفوا، راه باقا، والله الا باقي ما يلاه حليت عينيا، قلت نحل الشراجم الاولين. اصلا كلشي هنايا عندي مجموع، هذا ال peignoir اصلا خليته للوالده. كلشي عندي مجموع من غير هذاك بيت النعاس ديالي هو اللي كان، راكم عارفين، نطرفوا شوية بعدا قبل حتى نشرب القهوة ديالي. هادي راه غير ديال الصلاة البنات، كنصلي بها صافي. ما عنديش شي حاجة في الدار الصراحة مرونة. هادشي هذا نحيدو دغيا دغيا. ها انتم قلت لكم السيبورات هرسات ليا، غنحيد هادشي دغيا دغيا. بغيت نشارك معكم واحد، ولكن حتى من بعد ان شاء الله نشارك معكم واحد la boîte كانت وصلتني ديال les parfums ديال حريم. هي ان شاء الله دابا نشاركها معكم، فيها les parfums ديال عربية. المهم نمشي ندير القهوة ديالي وعاد ندوزو للغدا ان شاء الله، نشارك معكم شنو غنوجد لمالين الدار. المهم البنات، انا راه جمعت هنايا البيت قديت، حيت اصلا الصراحة راه ما كانش مرون بزاف. المهم نشرت هنايا كلشي ضربها البرد شوية. عفاكم البنات الله يعطيكم السر، قولوا لي انا عندي هذا المشكل دابا بدا كيتقشر ليا هذا الشيء هو مع البرودة، وما عرفتش دابا شي طريقه انني غنعاود نحيدو ونعاود نصبغو. واش كاينه شي لصقه ولا شي حاجة كدار باش هاد البرودة ما تبقاش تهبط، زعما تبقى تخرج هنايا؟ وحاجه واحدة اخرى نسيت ما قلت لكمش، راه اختي حتى هي غادي تجي. المهم القهوة ديالي ها هي، واختي حتى هي غادي تجي لي في طنجه، عندها واحد rendez-vous مع الطبيب، ولكن الوالدة والوالد ما فراسهمش راه غادي تجي. المهم تخليكم معايا حتى نشوفوا كلشي ان شاء الله. المهم البنات، انا زدت العطريه هنايا، درت القامة ديال الدجاج، غادي نصايب فروج ان شاء الله غنحمرو. صافي درت العطريه ديال الدجاج عادي، سمينه، ثومه، ربيع، وزدت هنا شوية ديال الاقامة. déjà انايا الفروج ديالي انا ها هو déjà شرملتو البارح في الليل، شرملتو. هذا غنديرو على هاد الجهة هادي ديال الصدر، وهاد الكبيدات هادو ديالو اللي بقاو هنايا غنزيد هادشي كامل، حيت شاده غير بيدي ما عنديش البنات سيبوره، راه قلتها لكم. هنايا درت غير شوية ديال البصله، بعد ديك الساعة عاد غادي نزيد ان شاء الله. صافي وغادي نديرو يطيب، وديك الساعة ندخلو الفران نحمرو. غادي ندوز ندير شليضه ديال خيزو مشرمل. المهم نتوما تبقاو معايا البنات. الدجاج ها هو كيطيب، سمحوا لي على الدخان. خيزو درتو يتسلق، ها هو في الكوكوط الاخرى، والبطاطا غادي نقيها دابا ان شاء الله، غنديرها في الفران حتى هي تقلى، يعني بحال تشوف في الفران، حيت ما كنبغيوش فيها الزيت. وصافي وغتبقاو معايا ان شاء الله حتى الاخر. خلي داكشي شوية حتى وصلتي اليوم، يلاه شي نص ساعة ولا ساعة. ايوا اش غادي ندير؟ واش لقيتي شي زعما دوزتي سولتي؟ ايوا نكون خير سولت. كي داير؟ لاباس عليك؟ دابا الصحة؟ الله يبارك فيك. ما عطيتونيش راس خاصك غنجي من عندكم ونجيو كاملين. المهم البنات، انا صايبت حريشه هنايا بالزرع والسميده، ودرت كسكروط. المهم حطيت هادشي اللي قسم الله وعمرت البريريد ديالي. غادي نمشي نحط لهم كسكروط دابا، حيت مالين الدار جاو معطلين، يعني داكشي اللي كنا غنتغداو غادي نديرو العشاء، حيت ما تغداو في الدار حتى اختي تغدات. صافي وغادي ان شاء الله ديك الساعة غنشارك معكم. ما تنمروش ليا على الكيسان، حيت انا واختي كنبغيو نشربوا في هادو، والوالد والوالدة كيبغيو يشربوا في هاد الصغارين هادو. يلا بالصحة والراحة حتى نتوما. المهم البنات، كنتمنى ان الدجيجه ديالي تعجبكم. هنايا راه درت خيزو مشرمل بالحامض مصير والثومه وزويته بلديه وشحرته، وها هي الدجيجه ديالي المحمره. انا فضلت ندير البطاطا بحال هكا. المهم جاتني الكانه الصراحة بغيت نبدلها. بالنسبة للبطاطا رانا درتها غير في الفران، حيت الوالدة ما كتاخذهاش مقلية على الزيت. وهنايا خبيز ديال الشعير جابته بميمتي مسكينه، سخنته. وصافي كان هذا هو العشاء ديالنا. كنا دايرينو غدا الساعة رجع عشاء حيت جاو معطلين وجاو مغدين. كنتمنى ان la vidéo يعجبكم، وكنتمنى انكم تدعموني، وكنتمنى انكم تبارطاجيو la vidéo ديالي مع الناس اللي كتعرفوا. شكرا بزاف، ولا لا يخطيكم عليا، وبالصحه والراحة، واللي شهيتو يسمح ليا.